بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على رسول الله. رانا في عدل سعيدة. الشركة المكلفة بإنجاز المشروع هي داكنسان. شوفوا واش داروا في الكهرباء. لما يتآمر صاحب المشروع والمكلف بإنجاز المشروع والعامل المهني غير مؤهل. يا عجبك تشوف الخيطان مردومين، راك تشوف الخيطان مردومين، شوف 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 خيطان مردومين، شوف شوف خيطان les gaines مخلينهم خاويين والخيطان nus عريانين، لا la gaine لا والو. ها la gaine خاوية يا جماعة، شوف شوفوا la gaine خاوية والخيط فايت في وسط الحيط عريان. ها يا جماعة، ها شوف شوف الخيط، شوفوا في وسط الحيط عريان جماعة، والله الذي لا إله إلا هو. ها هو الخيط مقطوع، شوفوا ال cheville وراها والخيط مقطوع، ما يخافوش ربي. وهذا شوف كي راهم piqués، شوف هادو les boîtes مردومين sans gaine. حسبنا الله ونعم الوكيل. هنا لو نلوم المراقب، وين راك المراقب؟ وين راك؟ والعامل ماكش qualifié، ماكش مؤهل يا خويا، ما تخربش صوالح الناس. هذا مشي يقتل يا جماعة. شوف خيطان مردومين، نتوما شفتو boîte de dérivation مردومه بالبيطون، هذه كاع ما صراتش. هاي شوف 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 خيطان، شوف الشانت كي داير خويا. باغي ت abandonner boîte، ديرلها la résine، ديرلها les gaines. شوف la gaine فايتها خاوية، la gaine خاوية والخيطان في وسط الحيط عرايه. علاه علاه ما تخافوش ربي، ما تخافوش ربي. شوف شوف عجب، شوف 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 خيطان عريانين بلا la gaine. حسبنا الله ونعم الوكيل. ها المراقبين، انتم مراقبين، انتم ما تخافوش ربي، ما تخافوش ربي يا خويا. اللي ما يعرفش ما يخافش. السلام عليكم ورحمة الله. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.